تعالوا معنا يا شباب. اليوم بدنا نعمل لكم يمكن أحلى حلقة لأحلى أكلة، لأكتر إشي بنحب ناكله، أو أنا بحب أكله، ما بعرف أنتم، بس أنا بحب أكله اللي هو القطايف. بعدين قطايف برمضان، يعني الله يعيدها عليكم إن شاء الله. هي آخر رمضان إجا، كل سنة وأنتم سالمين إن شاء الله تاكلوا هلا قطايف، وبعدين قطايف بالعيد، وقطايف تخلوا هيك قطايف ضلت بعد العيد، يعني بدنا ناكل قطايف. خليكم معنا بدنا نفرجيكم بالضبط كيف تسووا من أذكى القطايف بتاكلوها بحياتكم، إذا مش أذكى قطايف بتاكلوها بحياتكم. بنبلش أول إشي بالسكر، وهاي المرة راح نكسر القاعدة وبدنا نعمل القطر الصح. عادة بنعمل القطر الصحي، بس أبو الحروف إجا وقالنا لازم أخذ لكم هذا الحرف ونروح من الصحي إلى الصح، لأنه هاي قطايف يا شباب وبدناش نخربها. فهاي المرة رح نخليكم معلش تستعملوا السكر الصح العادي. ليش؟ وهلا بنحكي لكم ليش كمان شوي. بنبلش بكاستين سكر، بعدين كاسة مي، لأنه بدنا إياه يطلع تقيل تقيل، مش خفيف، تقيل. بنزيد شوية عصير ليمون، وبنخليه يغلي كم من دقيقة لحتى يصير قطر جاهز. شوف ما أحلاه، يعني بتجيب خميرتها. بعدين نبلش كوبين مي بالخلاط، الكوب الثاني، لاحظوا بنحط لكم اياه كوب كوب. بعدين كوبين طحين، ونص كوب سميد ناعم، مش خشن، ناعم، ومعلقة كبيرة من السكر الصحي، لازم نحط سكر صحي يعني صراحة. بعدين نص معلقة خميرة، وهلا بنحطه بالخلاط ونبلش نخلط فيه. شوف كيف، رشة ملح مع، وبنخلطه 5 دقايق حتى يتفعل الجلوتين بالطحين. بعدين نتركه يرتاح ربع ساعة، وراح تصير تشوف الفقاعات بيطلعوا على السطح، لأنه الخميرة بلشت تتفاعل وتشتغل شغلها. شايفين كيف؟ زي هيك. بعدين ربع معلقة كربونات الصوديوم بندوبها بربع كاسة مي دافية صغيرة. شوف ما أصغرها، المعلقة صغيرة والكاسة صغيرة والمي قليلة، وبنحطها مع الخلطة وبنبلش نخلط فيها كمان مرة. راح نخلطها هاي المرة خلطة سريعة، وبدنا نصفي الخليط بمصفاية. هلا احنا الطحين اللي احنا بنستعمله فيه بروتين عالي، فالخلط ما اخذ غير 5 دقائق او حتى اقل. انتو اذا حسيتوا انه البروتين اوطى بدكم تخلطوه لفترة اكثر من هيك. هلا بدنا نحمي القلاية ونستعمل هذا الجهاز، برضو جبناه بكل اشي بدينار او كل اشي بدينار ونص، الله اعلم. بعدين بعد ما تحمي المقلاية بتنزل هذا اللهب المتوسط، وننزل الخليط على المقلاية. طبعا كل واحد بيعمل الحجم المناسب له. أنا بعرف في عنا بعض الناس بالعيلة بحب يسوي كمان شوي زي كأنه فطيرة كاملة، وفي ناس بحب يعمل كيوت هيك صغير زي العصافيري، وفي ناس بالنص. احنا يعني من اللي بالنص. بتشوفوا هون ما أحلاه، كل هاي الفقاعات هلا عم بيفقعوا كلياتهم، بتسوي لك أحلى قطايف زي كأنك معلم قطايف أو معلمة للقطايف. وتذكروا أول يوم لما يكون يوم رمضان بتروحوا بدكم تشتروا القطايف، يلا يا ماما بدنا نسوي قطايف. لا لا لا، مش أول يوم، هذا أول يوم أسوأ إشي، الصاج بيكون وسخ وحالته حالة. زي كأنه يعني تاني يوم راح يصير أنظف بكتير، يعني لأنه أول يوم سووها يعني. تتذكروا هالقصص، احنا بنتذكرها كتير. بنوقف على الدور مشان نجيب قطايف وربع كيلو جبنة من عند المعلم. معلم ايش؟ القطايف اللي هلا انت صرت ماخذ محله بالمطبخ عندك. بس شوف ما احلاه، يعني بطلع من الاخر بروفيشنال، راح يعجبك ويبين شغلك زي كأنك صار تشتغل بهالشغلة 10 ل 20 سنة من المهارة. هلا بدك تستنى لحتى الفقاعات كلياتها تخلص، ما بدنا اياه ينحرق، بدنا اياه يكون مناسب. عم نفرجيكم اياه بدون ما نسرع الفيديو مشان تشوفوا. بعدين طلعوا كيف البخار بكون عم بيطلع منه. نحطه على جنب على قماشة، لما البخار يروح تقدر تغطيه مشان يضله طري، وتقدر تحط فيه الحشوة. هنا نسوي لكم واحدة تانية. نرجع لموضوع القطر طالما هاي عم نستناها. وطبعا شوف كيف هون أصغر من اللي عملناها، لأنه كل واحد بده الحجم اللي مناسب لأكله. بس القطر اللي حكينا لكم عنه من قبل، ليش سوينا هاي المرة القطر الصح مش القطر الصحي؟
القطر الصح ممتاز للقطايف لأنه بخليها تنقرش. القطر الصحي طعمه زاكي وبزبط، بس قد ما حطيت فيه ما رح يصير سماكته زي القطر ويمسك زي القطر، فرح يتشتش لما تحطه على القطايف. هلا إذا أنت عاجبك هذا الحكي برضو بصير. إحنا سوتنا هيك أول مرة أول ليلة، يعني اللي أكلوا تقريبا 2 حكوا يسلموا إيديك بس شكرا ما بدي كمان مرة. فصار في زي ما تقولوا انقلاب عسكري في البيت، وقررت الجماعة والفصيلة إنه لا بدك تسويه بالقطر العادي، لأنه إذا ما بتعملي بالقطر العادي ما حد رح ياكل، وإحنا بس بنعملها مرة واحدة بالسنة، فمشي لنا إياها هالمرة لو سمحتي. وقبلت طبعا، ما كان عاجبها بس قبلت، لأنه بتعرف الجيش بده ياكل وبده ياكل إشي عاجبه. فمشان هيك فزي ما حكيت لكم، حتى إذا بتحبوا يعني أنتوا تجربوا شوية قطر من الصحي وشوية قطر من الصح. القطر الصحي هاي الرابط تبعه على اليمين، والقطر الصح بأول الفيديو إذا بتعمل رجوع شوية، ما بعرف 4 دقائق 5 دقائق يمكن أكتر شوي. فالطريقتين يعني جربوهم انتوا، احكوا لنا ايش عجبكم، الصحي ولا الصح. ولو عملتوا الصحي واجا ابو الحروف وحولوا للصح وانتم مش عارفين برضه بصير، يعني ما في اشكالية بهالموضوع بالمرة. في حدا منكم كان يطلع على المناهل؟ احكوا لنا بالكومنتس اذا كنتوا تحضروا هاي الشغلات وانتم صغار ولا لا. هلا كل واحدة زي ما قلنا لكم اول ما تخلص تنشف هيك بتقيموها تحطوها على جنب، غطوها مشان ضلها طرية. وهي هون جهزنا لكم، شوف ما أحلى، يعني 12 حبة، شفنا حبة يمكن منهم لأنه الكل التهمها. بنبلش بأول إشي الجوز، بدنا نطحنه هلأ مع سكر وقرفة. بتحطوا انتو الكميات المتناسب لكم للحشوة، وقديش بتحبوا فيه سكر ولا القرفة. يعني في ناس يمكن ما بيحب القرفة أو بيحب القرفة، بس إحنا هاي هي الخلطة اللي تعلمناها وطلعت كتير كتير زاكية. فبنحطها بالفرام سلاش خلاط، بعرفش إيش اللي بتسموه هذا. وما بدنا اياه يصير يعني زي البودرة، بدنا اياه ناعم بس لسه بتقدر تحس الجوز. هلا هون الجبنة عكاوية مع جبن حلو وسكر صحي. كمان مرة أخذناها الوصفة من الوالدة لأنه تعودنا عليها وكانت أذكى شيء أكلناه بحياتنا، بس مشان هيك نعملها وتطلع كتير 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 زاكية. هلا هاي الخلطة إذا بتقدروا تقدر تغيروها للجبنة المتوفرة عندكم، بس إحنا بالنسبة لنا هاي هي الخلطة الصح للقطايف، أقرب إشي للقطايف اللي بتتذكروها وأنتم صغار لما كانت التيتا تعطيكم إياها. أنا طبعا كنت أروح عندهم ألتهم كل القطايف، كانوا يسموني وحش القطايف. بتاخذ الحبة أول إشي وتبلش تقرص الطرف مشان تسكرها، مشان تقدر تحشيها. فشوي شوي هلأ بنمسك هون الجوز، هاي حبة الجوز لحماي طبعا لأنه دائما بس باكل جوز وما بيقبل غير ياكل جوز، وإذا ما في إشي غير جبنة بطلب جوز، فيعني فيش مجال تهرب منه. طبعا في ناس بيحبوا يحشوها أكتر أو أقل، إحنا هاي لقيناها النسبة المناسبة. ما بدك تحشيها كتير رح تنفجر، خاصة إذا كان عندك الجبنة أو القشطة، فخليها متوسطة. وهلا رح تشوفوا واحدة منهم فقعت على الصينية. هلا هون الجبنة نفس المبدأ، حاول ما تخلي الجبنة تصيب الطرف اللي راح تسكر فيه لأنه بعدين يبطل يلزق على بعض. رد علي، تعلمت هاي الشغلة وأنا صغير بالطريقة الصعبة. يعني لما كانت أمي تقول لي خد سكر هدول، أسكرهم ما يسكر، أفضح حالي تنفجر معي أسهل وأسهل من هيك. هاي الثالثة. اللي بحب القشطة كانت كتير زاكية. أنا أو يعني ما بحب القشطة كنت أنا صغير، هلأ صرت يعني من هواة القشطة. هاي الرابط مشان نفرجيكم، ما في داعي تحشي كتير قشطة، ما بتحتاج كتير، بدك يعني انت نسبة قليلة زي ما شايفين هنا، يمكن حتى أقل من الجبنة وأقل من الجوز، بس هاي مع القطر يعني راح تاكلوا أصابعكم من وراها، ما تاكلوا أصابعكم، كلوا القطايف. هلا ست مرتي كانت تعمل لها جوز هند كمان، ما بعرف أنا ما جربتها. انتوا ايش بتحشوا القطايف عندكم؟ في اشي تاني غير او اشي ثالث او رابع غير هدول اللي شايفينهم، الجوز الجبنة والقشطة؟
وبعدين بدنا نشوف هلا اول طريقة رح نشتغل فيها اللي هي الشوي بالفرن. بتحطهم على صينية، ورقة زبدة او سيليكون زي ما هلا هون شايفين، ورح ندهن عليها زبدة دايبة على الجهة الأولى من القطايف. تقدر تكتر زي ما انت بتحتاج، بس بياخذ هو وقت اكثر من الطريقة الثانية اللي راح نفرجيكم اياها اللي هي القلي. بس انا صراحة بحب الشوي ازكى وبحسها اخف، لانه هي دسمة يعني مع القطر، وهذا دسمة بدك تروح تقليها كمان. يعني مش معقول يا زلمة تضلك، مش معقول يا ابو الشباب. طبعا في عنا حدا في العائلة بدون ما احكي اسامي بحب القلي اكثر من الشوي، وبنضطر مرات نقليها، فبس عم نحكي لك. هلا بس تخلص هون نقلبها على الجهة الثانية ونحط نفس الطريقة زبدة. في ناس بيحب يحط زبدة قليلة او زبدة كثيرة، انتو يعني قرروا ايش المناسب لإلكم. احنا متوسط. بس بالله بالكومنتس احكوا لي فريق جوز، فريق جبنة، او فريق قشطة. انو فريق انتو فيه؟ اذا يعني مثلا في واحد قال لكم في 3 حبات و3 اشخاص، نقي انت اكثر واحدة بتحبها. احكوا لنا انو واحدة بتحبوا اكثر اشي، وهل في مواد تانية بتحبوا تشوفوها محشية بالقطايف. هلا بالفرن 370 فahrenheit او 190 درجة 20 دقيقة. كل 10 دقائق بتقلبوها، او يعني بين الشوطين بتقلبوها مشان تتحمر من الجهة الثانية. هاي شفتوا اللي فقعت؟ في واحدة فقعت هون، هاي فقعت، هاي محشية كتير، او كانت فيها قشطة، واحد من اثنين. بعدين بسرعة بنغطسها بالقطر بارد، المهم يكون بارد ما يكون دافي، ما بدنا اياها تكون متشتشة. هيك بسرعة بتغطها، تقلبها كم من مرة، بتطلعها. اللي بعده هيك ماشي، واحدة ورا الثانية، تاك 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 تاك، خلصهم. هلا اللي بحب القلي تقلي بافوكادو، زيت الافوكادو، لانه صحي وما بعطيك طعم زي الزيتون. الزيتون له وقته. هلا هون للافوكادو بتخليها بزيت حامي، وهلا بتزت فيها القطايف زي ما شايفين هون. ما بنطول، ما بنطول. تشوفها بتحمرط، اذا بتضطر تقلبها بتقلبها، وطوالي بتغطها بهالقطر كمان مرة، قطر بارد. تقلبها مرة مرتين، هاي شايفين. بعدين لازم تغير الملقط، عشان الملقط هون اشي وملقط هناك اشي ثاني. بتطلعهم لازم تضلك حاطط بعين الاعتبار انو ملقط. هلا انا معي ملقط باليمين، ملقط بالشمال، واحد للقطر واحد للزيت، ما يدخلوا ببعض. فيعني بدك يعني في شغلات فيها فن الموضوع. بس هيهم بيطلعوا لك يعني جاهزين. هاي هون عملناهم، الشمس نازلة، ما بدنا نفطر عليهم، بس يعني فطرنا على كم من وحدة، بس مشان هيك ندبر حالنا. طلعوا بهبلوا كتير زاكين، وإن شاء الله تتهنوا فيها، وصحتين يا شباب.